بابا خويا توا ما زلت كي جيت دار نسابي يا باهين، وانت فين والحب فين؟ جيناكم من لقاء القمة، مقابلة الأساطير دالاس غار الدماء ليونيل الوردية لاكانيا. اش باش تحكي، اش باش تقول في ال combat ذيا؟ شفنا شيء مش معقول، شفنا شيء مهول. اول حاجة ابتداء نحب نقول ربي يعوض على جندوبة، لا لا، ربي يعوض على غار الدماء، لا لا، ربي يعوض خويا على تونس كاملة في دالاس. كبش في القمة، عمل كل شيء اليوم. ليونيل سلام، مبروك عليك ال victoire السابع، مبروك على الوردية الكل، مبروك على اللاكانيا الكل، مبروك على تونس الكل. بطل جديد يدخل الساحة. ما عندي ما نقول، كان اللي يحب يتفرج في ال combat ذيا يدخل ال lien في اول commentaire ولا في ال description. الولاد اللي يحب يتفرج في ال combat لازمته يصب كارت ابو 5000. اللي يحب يتفرج في ال combat لازمته يشوف الويفي متاع جارهم يخدم ولا لا. اللي يحب يتفرج في ال combat يحط في باله اللي هو باش يتفرج في 41 دقيقة من الضرب. اش تحكي، اش تقول؟ كانوا باش يعدوها اشواط اضافية غير مالي لك باش ما حبتش. اي نعم، 41 دقيقة combat دوم 45 دقيقة، ساعة غير ربع ولا كباش تتعارك. ماني صادق على اعداد الدماغات اللي صاروا، اما minimum presque اقل حاجة نحكوا على 120 دماغ بما فوق. زوز كباش تتقابل خويا في قالا في الوردية لوناس يعملوا 120 دماغ. هذه اسمها تطيرة شيخ، تسهلهم مش عاملين في ريوسهم. يقول لك رانا اخر كومباوات عاملين 300 دماغ في ريوسنا. تقول لهم يا ولدي اش عاملين في carrière كم؟ يقول لك رانا عاملين 6 victoire ات، 6 victoire ات. والله هذا الشيء ماهوش معقول. كباش عامله 6 victoire ات، كباش في fin carrière ها، كباش c'est bon معناها عملت اللي تقدر عليه الكل في البطحه. تزيد في الطرح السابع تعمل لك اكثر من 120 دماغ. لا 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 لا، راسي وجعني صاحبي. لا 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 خويا، ما عندي ما نقول، كان حاول تستطيع معاها. ثم مغرمة، ثم كباش في الدنيا ذي تبرز البطحة متاعها بال tampon بالتابعة، تخلي الغرامة متاعها. ليونيل في ال victoire السابع يعمل 120 دماغ ومازال يحب يزيد. ال combat هذه بالنسبة لي أنا عندها أكثر من عنوان، تحب نسميها ال combat متاع الصبر، الصبر اللي خلاه لدالاس، ولا الصبر اللي ريناه عند ليونيل، ولا مباراة no limite. ثمش حدود للضرب، تمريح لاخر الدنيا كباش تلصق. ولا نجم نقول لك ال combat متاع التهليل، ال combat متاع المتعة، ال combat متاع باش تعمر راسك، مش جاي باش تربح. لا، اللي جاي يتفرج في ال combat ماكش جاي باش تتفرج في combat عادية، جاي باش تتفرج في combat presque تصير مرة في 3 سنين، تصير دماغ ويهلل ويبرد في الكعبة ويمشي ويجي ويلصق في دماغ ويبعد في اللي بعده ويقلبوا على راسه. لا لا، على راسي دالاس بالحق بالحق كبش صبر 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 اللي بأتم معنى الكلمة. ليونيل compteur بسم الله ما شاء الله باش نشاركوا به في مسابقات أولمبية. ليونيل حبيبة العريبة على حاله يمشي ويجي والصلاة على النبي. كبش كبش عاملينه entraîneur نتاع physique. ليونيل اللي شفناه اليوم انه بالرسمي كبش عامل entraînement physique، يمشي ويجي يمشي ويجي يمشي ويجي، يبرد في الكعبة، يلصق، يدور يمين يدور يسار، ينفر. لا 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 لا، هذا الشيء راهو ماهوش سهل، راهو نحبوا نكونوا متفاهمين، لازمتنا نكونوا واعيين بالشيء اللي صار. راهو حكينا على 6 victoire ات، حكينا على 120 دماغ، باقي قلنا عادي وتسيروا في الغرام تجدوا في النهر ما لا تجدوا في البحر. اما تلقى كبش عامل 6 victoire ات ويعمل 120 دماغ، ولا ال 120 دماغ تهليل وتبريد كعبه ويرخ ويكالي ويرقع. هذه عاد خويا ما عادش فيه، هذا ما راهو الكل في كبش واحد، هذم الكل في combat واحدة. لا يا بابا خويا، لازمتنا نكونوا واعيين بالشيء اللي صار ونعاودها ونقولها. ربي يعوض على دالاس. دالاس راهو عمل مباراة بطولية، دالاس راهو عمل combat بطولية بأتم معنى الكلمة. الصبر في حد ذاته، كي تقول الصبر تقول دالاس، صبر صبر بأتم معنى الكلمة. بالرغم اللي عرك دالاس وعرك ليونيل ما يتقابلوش، العرك متاع دالاس والعرك متاع ليونيل ما يتقابلوش. دالاس يعارك rapidité، الكعبة ورا اختها، الكعبة ورا اختها. لا، ليونيل عنده الخباثه نتاع العرك، عنده يعطيك كعبه ويبرد، يعطيك كعبه ويلصق، يعطيك كعبه ويمشي لك في وجهك شويه. هذا ما راهو ما تقابلوش. هذاك علاش quand même ما صارش اللي نستنوا فيه الكل، اما صارت المعزة. انا جيت باش نتفرج على اساس باش نشوف combat، ما صارتش. جيت يا اخي لقيت combat ماهيش باش تعاود تصير. باش نكونوا متفاهمين، راه معارك الكباش مش كيف كيف. دالاس à la base العرك نتاعو انه يعارك rapidité، مشي جاي جاي مشي، زيد دالاس يبعد برشا، يحب البعدين. ليونيل لا، ليونيل عنده الفن في العرك، عنده ال professionnalité، عنده الفيانة، عنده الريشة في العرك. هذا الفرق اللي صار اليوم في ال combat، خاطر راهو اللي صار بين ليونيل وصار بين دالاس ماهوش من فراغ. لازمتنا نقيموا الشيء اللي يصير. لو اذا ليونيل يدور ويهلل بالك مهبول الكبش ولا ماكل تيمستا، لا اكيد يقصد بها حاجه. هذيك تبريد الكعبة نتاعو، هذيك يعمل كعبه ويتفوخر، يدور للناس شوفوني كيفاش نعارك، شوفوني كيفاش نضرب، شوفوني كيفاش نمرح. عشنا مع الكباش مديدة ونعرف وش يقصدوا بالضبط. دالاس الصبر بأتم معنى الكلمة. دالاس 50-50 بالنسبة ليا، من الأول عطاها rapidité قبل برشا ضرب، قبل ضرب بأتم معنى الكلمة. شفنا دالاس يمرح وليونيل يخرج، شفنا دالاس يمرح وليونيل يخرج، دالاس يمرح وليونيل يخرج. الكفة ما قابلتش الكفة في العرك، أما الصبر والرجولية كانت للآخر. اللي ربح بين دالاس وبين ليونيل مش الكبش المعاركي، اللي ربح بين دالاس وليونيل الكبش السبوري. ال combat موجود اللي متاعها في اول commentaire ولا في ال description. راهو اللي ربح في ال combat مش الكبش المعاركي، اللي ربح في ال combat مش الكبش القروم ولا البربوط واللي صحته خير، اللي ربح في ال combat ذي هو الكبش السبوري. على خاطر combat à la base مبنية على الصبر، ما غير ما تحكي لي لغة الكبش توجعها رب، على خاطر اللي ما توجعش من 10 لولالين، ما توجعش من 120 دماغ، ما ظهر لي كان يتوجع من 121 دماغ. فما كباش معروفة ما عنديش limite في روسها، يقول لك انا مستحيل توجعني، اما يمكن نفشل، يمكن نتعب، يمكن نوقف على بلاصتي. وهذا الشيء اللي صار. حبيت نحلل ال combat على كيفي. وعلى فكرة راي combat شيختني على الاخر، بالرسمي شيختني على الاخر. ليونيل خويا ما عندي ما نقول لك، ان شاء الله مبروك على تونس، بطل جديد يدخل في الساحة، شد l'autoroute تو ليونيل في البطولة، ربي يبقى عليك الستر. غير ديما من قبل مش من تو تجيب لنا في الابطال، ربي يعوض خويا عليكم في دالاس. النعزه مجال تجيب اصل الرادشه في جندوبه وسهل الناس تعرف خويا. الوردية لكانيا اليوم سهريه عندكم ان شاء الله حافلة خويا وعامره بالبريمه، ربي يقوم الكل مغروم. abonnez-vous وخلي commentaire، قل لي قداش عندك تتبع فيا. I love you la famille، برشا محبة للناس اللي قالت فينا حتى حبه ولا.